يا جناس، جايين نحرر نسناس. يا جناس، جايين نحرر الجناس. نسنا يا جناس، جايين نحرر نسناس. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. يا مرحبا بجماعة اليوتيوب، الفيسبوك، السناب، جميع مواقع التواصل الاجتماعي. الله يسعد أوقاتكم. قبل ما نبلش مغامرتنا اليوم بوادي جناس، خلينا نكسب الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. طبعا اليوم أنا والعم أبو حياري اجينا على موقع وادي جناس، والكل بيعرف شو يعني وادي جناس، حيث المغامرات الذي لا يستحملها عقل بشري ولا يستقبلها أي نوع من أنواع، لا جن ولا إنس ولا إنس، بالنسبة للي قاعدين بنشوفه واللي راح تشوفوه بالمغامرتنا لليوم. اليوم أنا والعم أبو حياري قال لي يا أشرف ختيار الألغاز، قال لي عن موضوع وأنا وياكو راح ننذهل، وقال لي افتح الكاميرا وبلش بيها. خلينا نقلب الكاميرا على العم أبو حياري. الله يسعد مساك عم أبو حياري. الله يسعد مساك يا حبايبي، يسعد قلبكم جميعا. زي ما شرح لكم أخوي أشرف، اليوم رجعنا على وادي جناس حسب دلائل الختيار الألغاز. في نسناس لسه احنا ما حررناه من هذا الموقع، ولازم نطلع شغله من هون من وادي جناس يا حبايبي. في شغلات كثيره تحتوي سر كبير هذا الواد، وادي جناس. لازم نتبع لهذا الواد ونستمر حسب كلام الختيار، ونقول يا رب ومن دعوتكم. وخلينا نشوف شو بده يصير معنا بهذا الواد، وحسب تعليمات الختيار شو اسوي بكهف جناس، وخلينا نشوف شو بده يصير معنا. الله يبعد عنا كل مكروه، ومن دعوتكم يا حبايبي، ونتوكل على الله. امين. طبعا خلينا مع بعض على الدعوه وعلى الصلاه على سيدنا وحبيبنا محمد. لا تنسى ال like وخلينا ندعمنا. طبعا انا والعم ابو حيار اليوم رايحين على وادي جناس. عمي اليوم راح يطلع زي ما قال لك ختيار الالغاز، شو اللي اسمه راح يطلع معك؟ اليوم يا اخوي اشرف، اليوم رجعنا الى كهف جناس مشان الكل بيعرف في ماده لازم ارشقها بهذا الكهف مشان نحرر نسناس، مش جناس، لان جناس احنا حررناه من هذا الواد. ان شاء الله انه يطلع لنا جناس ونقدر نحرر نسناس ونشوف الرواية اللي احنا فايتين عليها. فعلا نسناس اليوم راح نقدر نحررها ان شاء الله. في بسم الله الرحمن الرحيم. عم ابو حياري، هسه بس قول للمتابعين انه شو الدلاله على انه احنا ماشيين صح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو حياري والله في راس ناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اختفى عمي. عمي هي هون على هاي، هاي هاي الاذن، زي الاذن. بسم الله الرحمن الرحيم. دير بالك سمي هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. من الشيطان الرجيم. هيك قال لك ختيار الالغاز. نعم، كله مليان مليان من الجن. بسم الله الرحمن الرحيم. دير بالك طلق سمي. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال. بكلمات الله. اعوذ بالله. شفتوا يا جماعه في شيء بين طلع. من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها؟ بسم الله. دير بالك. دير بالك، هون هون المنطقة هي احترس منها. طلق سمي. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة الخير شفتوا؟ بسم الله. لاحظتوا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. راح نطول يا عمي واحنا ماشيين؟ سمي طلق سمي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بلحظة بلحظة يعني ما تحس ولا قدامك. أنا استغربت والله. هذا وادي. بسم الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا جماعة هذا الواد، الواد تاع جناس. هذول بصيروا يأثروا علينا بلشي يتحركشوا بينا. بسم الله. تعال قوي لي قلبك يا اشرف، انا بعرف انه قلبك قوي. ما عليك يا عم ابو حيان. واذكر ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم دائما. تفرج. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال. والله مش طبيعي الوضع. طبعا يا جماعة الخير هذا وادي مليء بالجن والشياطين الأرواح على حسب العم أبو حياري وختيار الألغاز. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عمي هذا زي كأنه في إشي عنده. دير بالك. بسم الله، اوعى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. عندك في إشي ولا لا؟ أعوذ بكلمات الله التامات. في شيء هون. معقول حيوان؟ بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب يلا قول يا رب. كمل طريقة. بسم الله الرحمن الرحيم. انت انتبه ما عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. الصوات يا أخوان من أول ما فتنا، بالإضافة لتحريك الشجرة هذيك لحالها قصة. يلا معك يا أبو عيالي. اذكر الله، ظلك لا إله إلا الله، وحد الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قربنا يا عمي. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وادي جناس، وهي كهف جناس، شايفه؟ هذا يا جماعة الخير. اوعك تقرب، انه هالساعة بدي اتعامل معاهم بطريقتي، انه اي شغلة بتآذى انا وياك يا اشرف. قول يا رب. بسم الله. سمي بالله وتوكل على الله. نعم بالله. قفلي هون. هاي مغارة يا شباب. يعني اظلني هون واقف انا؟ ايوه لا تقرب. طيب اذا صار عليك شيء شو اسوي؟ سمي بالله، بطرك سمي. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. مي جبتها من السيارة؟ شو هو؟ مي؟ ما جبتها لا. حول الله يا رب يا اشرف. والله يا عم ابو حياري اني ظلت بالشنطة اللي معك. حول الله يا رب. طيب دير بالك، دير بالك. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شو هذا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. الشيطان الرجيم. هذا كهف جناس. هذا يا جماعة الخير كهف جناس. بسم الله. لحد الآن أول مرة بروح على مغامرة بلاقي بيها زي هيك أشياء. أشرف. عمي. سمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن. يا جناس، جايين نحرر نسناس. يا جناس، جايين نحرر الجناس. نسنا يا جناس، جايين نحرر نسناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. شو عمي؟ شو شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو يا عمي؟ شو شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طب شو شو؟ طب شو شو أعمل؟ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. عمو حياري. شو مال جسمي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. جسمي زي النار. شو مالك طيب؟ شو مالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو مالك؟ شو مالك؟ نار جسمي يا اشرف. طب شو؟ اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. طب شو اللي اجاك؟ شو اللي ضربك؟ مالي ديه. بسم الله. خدرت ايدي. طيب ايد ولد. اعوذ بكلمات الله التامات. شو مالك عمي؟ عمي طب شو مال ايديك؟ بسم الله مالك؟ بسم الله. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. عمي ابو حيار شو ماله؟ المي المقروء عليها، المي المقروء عليها بالسيارة. المي المقروء عليها. أعوذ بكلمات الله التامات، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. عم أبو حياري، وحد الله عمي، عمي عمي وحد الله. جسمي نار عمي وحد الله. طب ايديه ايديه عروقه عمي وحد الله. لا اله الا الله. طب وين رايح؟ طب وين رايح عم ابو حياري؟ يا زلمه دقيقه دقيقه دقيقه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عمي دقيقة يا زلمة، دقيقة يا عمي، دقيقة يا رجل. بسم الله الرحمن الرحيم. طب شو اللي فات بيه؟ مش عارف شو اللي فات بيه انا. عمي يا عمي، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شي فات بيه عمي، عمي، عمي. إيه. بسم الله، شو ماله هذا؟ أعوذ بكلمات. عم ابو حياري، عمي وقف يا عمي، وقف. ول يا عم ابو حياري وقف. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. طب واحد الله يا زلمة وقف. طيب شو مالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو مالك؟ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. عمي، عمي دير بالك، دير بالك. شو هذا؟ شو هذا؟ عمي لا اله الا الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. عمي شو مالك؟ اعوذ بكلمات الله التامات. دقيقة خلينا نروح جفاف شباب، برجع لكم، برجع لكم. لا خلص خلص خلص، وحد الله وحد الله. عمي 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 عمي، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة وقد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. عم أبو حياري كويس؟ كويس عمي؟ أحسن؟ نار. أحسن بس؟ أحسن؟ يا أشرف. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامة، بسم الله الرحمن الرحيم. عم أبو حياري أحسن؟ إيديه إيديه إيديه، بسم الله الرحمن الرحيم. عم أبو حياري بدي أوديك على الشيخ، قوم قوم معي، قوم قوم أخوي، قوم. ابعد عني بلاش هذيك يا اشرف. لا بسم الله الرحمن الرحيم، ابعد عني يا اشرف، نار جسمي. مش راح تاذيني باذن الله، مش راح تاذيني. قوم عمي قوم قوم، بسم الله الرحمن الرحيم، قوم بسم الله الرحمن الرحيم، يلا يلا. كشافك انت ظلوا تحت ترى، يلا يلا امشي، بعدين نرجع لها، نرجع. تعال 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 تعال، دير بالك دير بالك يا عمي. وين الطريق؟ طريق وين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، دير بالك دير بالك. طريق دير بالك، بسم الله الرحمن الرحيم. ازمك ازمك. لا يا اشرف ازمك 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 ازمك، دير بالك يا اشرف. مش مشكلة مش مشكلة، بسم الله الرحمن الرحيم.